جگنا بلستي وصي تجرينا أتلت قداف سجاي بدك أنستيو شحن حموش سميت مترو خروسن بممحش تعواتيت خوينا الله كبرات فتوات تختاتلتنا دك أنستيو أتلتاتنا دميق عواتاتون لمزجوائين اللي قلنا بحكي لحجوسيو أبي تشاينا لا تسالت اللي قلنا وددر مبل عسرا شامبيوناش تجاز أتلتيكس عالم دميق عواتاتون لمزجوائين قرعت تجرينا لخونا أتلتاتنا بحكي براود لا جورنا اللينا بدك توعتيون بلوس أتلتنا أتلت بريو أرجعي لنا أدو تسيت أون تاول بهالو تسيت بمزجاو حزون قرعتنا خوينهم لا قد صلي يوم لقناو بفلاي كاب علتك أدم قرعت تجرينا كاب لخونا أتلتات حدا لخونات بلوس أتلت فروينا هيلو أبي تشاينا لسالت لجنة مبل إسرائيل شامبيونا واشتجاز أتلتيكس عالم بسلسة شح متر بدك عنستيو قداميت خوينا ونتعويتها ميدالية ورقي تتركب خيلايا تشلاميت ميدالية ورق والمخان الخالة أتليت فروينا هيلو نترحقت لمززام شمون دقيقة 13 سكند إسرائيل حدي مايكرو سكند دماكود الأخيريمو لنا رصيتيو فروينا هيلو controversial بالخونه من قدي حماقنت فيدريشن أتليتيكس إثيوبيا ونتوسخو ناي كوميتي أولمبيك إثيوبيا ونتوسخو لحلفة أب باريس أولمبيك مستساتفو أتأساسيرو بوزحات أجندة خوينا ون حليفة لنورة أتليتيامو تقولوا تجمعات حليفة تساويرا أو تشاينا أو زي شامبيونا وشت جزا دميقة لوطة أتليت بمخانا قاعد سلكون كنولاند اللي نامو بحكي زي نايت انكير خمس راح وتصيتيمو كل جزء علامات عليكا علامها ليه فتصمها كتملس حملة تخيل أبنتات لخونا لقنيا أتليتاتنا ين ناي مقصلتا نيرو أتليت فروينا هايلو أبي تشاينا بسلسة مترون ميدالية ورقون تعواتي تكسخون خيلايا أفتعلت بعلة قدام أتليت بريو أرقاوي بدك تبعتيو بسلسة مترو ورحقة ودردما خلاي درجة حيزو بمززام تعواتي ميدالية برور كخونون خيلو يو أتليتكس تجراي لزو يو بتدقاقامي نلعلو لنا فلاو زلو مقنة مس أتليتكس نات أساسيرو سفحات اللي بارو مدلاتون لا سرحنا إنا نقدنمو لمن تأيو لزوم أتليتات نازيوم لتك تخرتي بنا كنصرحو اللي قبقنا عبايتا يدلينا له فيدريشن أتليتكس كلل تجراي هيا لبل حدرا لبل أفتم للونا بروجيكتات أفتم للونا بتأمت كالات خم ريسبونسبل ناي وعلو مانجمنت ونسلا للوم تناوي 5 ساعتهم مسرح ودرات أمم تشاو بليز تخرت غيرهم سرعو بأنصارو ورداتات is really matters أبيت مرتي تخرت غيرهم كسرح يلقبا سوزي نا تسرح اللو سلا لمصة يسي وصيت تجراينا لابلنا خورينا ونكنا وقع لا جورانا لقنايو أتليتاتنا خوري قبوم بتعمي حملة حبنا له ممكن نقرو من عندلي جقنا بلستي وصي تجراينا أتليت قداف سجايد ما بدك أنستيو شحن 500 متر خبروسن ريكارد بممحش تعواتي تمخان خيلا يا أب تشاينا نانجينغ كتمالات خايدة أب لقنا مبل إسرائيل شامبيونا وشتجازا أتليتكس عالمنا أتليت قداف سجاي بشحن 500 متر نايتي شامبيونا خبروسنون بممحاشيات عواتيت كخون قيلة نترح قتلك تعوت 3 دقيقة 45 سكند 86 مايكرو سكند دماكود الأخيلمو أب أفترح قطون توداداريت مخان للخالت أتليت دربي والتي جي دما خلاي درجة حيزاك تزازم خيلايا قداف سقاي لا تودست يا مشا فلاينا سبورتس ناون صفح لولا تخرتيو كابل العلوم سو قدايت مس أتليت قداف سقاي تأساسيرو هم تنذكروا أبي باريس لنبرا منقصقص همتو نالفعتا وصيت أجنيتي همتو تنكيرا لسرحتو وصيت أجنيا يا خامو قعون أي كاليومو مس أصلت أنا حلو في هدوغون بترقاقامي بسلكي قبل نبرنا لوط أتاو ناينا سبورت مدلاوناون أتيو بقطتا تفلاليو حسابات ينصارق لنا نيريمو تو منقصقص تو لنبره دليت تو لنبره عبايتا لسرحو دخمو قبل مد إنفست لغورو بوصي درجة حقوس حمله يخونلو حزقت
بتشبوت لنقد وصيت ممزقا حقوسام لخونه أسلطان حلو فيه دقو قريس لنا يو نيكست دما بكتتاون لأتليت قداف سقاي بتمساسالي لأسلطاني حلو فيه دقوون أو ناينا سبورتنا لكاتيو أو جيعنا لنا مو أمشاتشوم already تو ددرون تزازمه لا مسمرنا أتيوم بزرزر توم لنور مقصقاسات مثلا تغيرنا كنوجينا مو بمليونات عينتي أو لعرفلو وددر شامبيونا وشتغزا أتليتكس عالمنا بشحن 500 متر حامت لمود حديش تاريخ لمصحف تداليا تاريخ مسرح للخالد بعوات مساسيلا وناني تخبروسن نايتم مدرخ وددر للخونت جغنا أتليت قداف صقاي دقيمنا كو عدس لكون كنبلا ندلي نامو مزازم مسمر حليفا لمناحنا حتار حريحا أو دميق عوتات محفاس للخالت أو تاريخ أتليتكس عالمنا سما مسفار للخالت بلستي أتليتنا خرعت تقراينا للخونة أتليتنا دما حم لخرعنا لكن قلت ندلينا وزقات أمزاينا سبورتنا أفتو الدر لك تعود بمخالال تسمعنا تحقواس ونكن قلت ندلينا أزو تسيتون ناسلت عنيا وتسيتيو نخلو أتليتاتنا فروينا هايلو بريهو أرقاوي لخلهم انكو عدس ولكم كنو لمون دلينا مو زي أو أتليتيكس نانريو للنا صبوغات لبهالو بفلاي كاو تقراينا تلعيلهم صبوغ لبهالو صيتات للمزقو للو أتليتاتنا مرأياتاتنا يوم أو خاليوت عينتا سبورتنا ون كندقمو إلى لنا أزو صيتات زي إنفاكت بكوع سيد قانتا كوع سيد مقلسو عندر تالريو ولو مقصقاسات really interesting achievement you it's خبروسن بعلو seasons اللي خدوا له رحقات بتمساسالي بكعسو اغرون لبلص لانقاق حنا خالوت عينت سبورتس ناون لانقاق حنا كنخدي لغبامو اتيسراغن بوزح كنسرح لهم لنا حزون دقيمنا دقاقيمنا تخرتيبنا كنسرح لنا مرأياتاس بزقات امزي لخوننا اتليتاتنا نخرع لهم خنا كن قلصون ندلينا لزيو ناغانغو لا تتخاخا انا كنخد حمل قبأنا ام فرايت خرج غيرنا كنسر حمل قبأنا بتدغغامو لزغاغر لهمو انا بزو درجازي للو اتليتاتنا حنت ملخت لما حلال فلو او تግራይ ውሽጢ ተተኻኢሉ ብውልቀ ዓቕምታሃልዩ ኣጥርዮም ሓባራው ዝኾነ አካደሚ ምስቱ አትሌቲክስ ፌዴሬሽን ትግራይና ምስ ኮሚሽን ስፖርቱን ተናቢብኻ ናይ ትግራይ ጋንታታት ተለጣሹ ና አትሌቲክስ ጋንታ ወላ ብስሞ ላብነት ምን ጥሩነሽ ዲባባ ማእኸል መሰልጠኒ እኮ ኦውን ገይሮም ናይ ባዕሎም መንደር ሰሪሖም እኮ አትሌታት ላፍረዮም ጋንታ ጥርዮም ማለት ሶ ኣብ ትግራይ በተመሳሳሊ همن جبر እግዚአብሔር جبر ማርያም በዓል ትገዙ አትሊስት በውድድር መዳይ እዮም ጽምና ናትና ስፖርት ኢቨንትስ ብልብል ውድድር ጉያ በበዓመቱ ይካይዲዮም እዚ ላ ጋንታ ምጥርናፍ ተልሸጋገር ጣም ሕጉሳት ንኾን ንኽእል ተወሰኽቲ ቶም ካልኦት አትሌታት ነው ልበለጽ አትሌቲክስ ትግራይ ልክዓብ ለኽእል ስራሕቲ ምስራሕ የድልይሞ በሐቂ ተሐዚ ለሎ ምንቅስቃሳት አቺቭ ልግበር ለሎ ውጽኢታት አትሌታትና ለግኒው ለሎ ውጽኢታት ለይምድናውን አይካሊ በዓለም ለኸ ወርልድ ቻምፒዮን በፍላይና አትሌት ጉዳፍ ጸጋይ ለሎ ሪከርዳት ሪሊ አሜዚንግ ልናድዮም ሜዳሊያ ወርቅውን በ5000 ሜትሮ ኣብ ዓለም ሻምፒዮና 2023 ተዓዋቲት ምንዋራል ንዝክሮዩ ኣብ 2022 ና ዓለም ውሽጥ ገዛ ሻምፒዮን ብ1500 ሜትሮ ተመሳሳሪ ና ዓለምና ሻምፒዮን ያ ክብራት ፍትዋትን ተከታተልትና ጉዳፍ ጸጋይ ብ5000 ሜትሮ ና ዓለም ክብሮሰን ሕዝውን ሆልደር ያ ኣብ ኢዳ ልጨበጠት ያ ኣብና ውሽጥ ገዛ ውድድር 1500 ሜትሮ ና ዓለም ሪከርድ ሆልደር ይሐዝለ ኦሎምፒያን አትሌትና ያ ሶ ልበለጸ እዞም ውጽኢታት ዚዮም ተተካላ ላፍረናሎም እንኸድ ኦኬ አትሌት
نخرعلهم كو بتاريخ next نداليوم دلوات له أولمبيان لخون أثليتاتنا كاب جغنا أثليت مروص يفتر جميرو بتاريخاتنا براود نغورلو ببود الدرمدرخ لا فريو المسؤول تتغارو أثليتات تايل مسل لبل كنرئينامو حزق بتكرنت لنا ግን ليس خلاتنا تعبت تتكات تخرج غيرها مسراح يدلي لونت نينو بتلوت ግን بحقي نخرعلهم أثليتاتنا عوي وصيتات لا مزغو يوم لقنا كبراتن ساعتن تختاتلتنا